أكثر الأمور إيلاما وبتشعرك أنت كوالد بالإحباط وقت ابنك المراهق بياخد قرارات خاطئة، يعني بيمشي على خطى أصدقائه حتى لو كان طريقهم خطأ أو كان سلوكهم فيه خطر، ما بيتابع أموره الدراسية وبيهرب من المدرسة. للأسف ممكن إنه هو يشرب كحول أو حتى يتعاطى مخدرات. بهذا الفيديو بدي أحكي أنت شو بتعمل إذا كان ابنك المراهق بياخد قرارات سيئة، شو هي مسؤوليتك وشو ممكن أنت تصلح، خاصة إذا كان ابنك بيرفض المساعدة. بس تابعني للآخر. السلام عليكم، مرحبا، أهلا وسهلا فيكم جميع. أنت كوالد ممكن تتساءل وتقول ابني عنده كتير من القدرات والإمكانيات، لكن أنا ما بعرف ليش هو مصر ياخد اختيارات رهيبة وما يستفيد من إمكانياته. الحقيقة الصعبة اللي أنا بدي أقول لك إياها إنه أنت ما بتقدر تتحكم باختيارات ابنك أو نتائج حياته أو نتائج حياتها. بتعرف عن أنت شو مسؤول؟ أنت مسؤول عن إرشاده لأفضل مكان. الخبر السار اللي أنا بدي أقول لك إنه أنت بتقدر بتأثر على قرارات ابنك من خلال السيطرة على نفسك، مو من خلال السيطرة عليه. في مثل بيقول إنه أنت بتقدر تاخد الحصان للماء، بس أنت ما بتقدر تجبره أو بتخليه إنه هو يشرب. ممكن أنت تخليه يشعر بالعطش الشديد. وقت بيكون في عندك حدود واضحة وقوية عن شو انت بدك تعمل وشو ما لازم تعمل، رح تختلف عن محاولتك المستمرة لحتى تتحكم بابنك او تغيره. بمعنى وقت انت بتقول هون بالبيت في قواعد، وهاي القواعد بيحترمها الكل وبيتبعها الكل، وانا ما رح اعطيك مصروف او مصاري اذا شكيت ان انت عم تصرفهم بطريقة غير صحيحة. المهم تتذكر ان انت شو لازم تعمل وشو ما لازم تعمل. الفكرة تاخد مسؤوليتك وما تتحكم بتصرفات ابنك. بشكل أصح نحن بنحبك وفهمه انه في عقوبة من شان السلامة. السؤال المهم انه انت كوالد بشو بتقدر تتحكم بالضبط. ببساطة انا بدي اقول لك انه انت قول لابنك انا ما بدي اقول لك شو لازم تعمل وشو ما لازم تعمل، ولا بدي اصرخ ولا بدي اعصب. انا بعمل شو بعتقد انه هو الافضل. مثلا على الاقليه بقول لك انه ما في مصاري او ما في مصروف، حتى انت تصير مسؤول عن نفسك وانت تتعلم انه تتصرف بمسؤوليه، وانت اذا ما تصرفت بمسؤوليه شو العواقب اللي رح تواجهك. في خطوات بتساعدك. بالبدايه والخطوه الاولى اعترف بمشاعرك، سواء كنت يائس او محبط او عندك خيبه امل او شعور بالعجز. لا تحكم على حالك ولا على ابنك. بالحقيقة إلقاء اللوم والصراخ رح يسبب لك المزيد من الألم ورح يضر بعلاقتك مع ابنك المراهق. وبدل من الصراع ابنك مع اختياراته أو يختار الأفضل، رح يدخل بصراع معك أنت، وهيك عم تعطيه أنت حجة لحتى يتجنب مسؤولية القرارات المهمة بحياته. بالمختصر افعل كل ما يلزم حتى أنت تتجنب الإفراط بالتركيز على ابنك. يعني احفظ منيح وحاول تبقى بصندوقك، ولا تخلي قلقك يجعلك انه انت تقفز لصندوق ابنك. الخطوة الثانية هدوءك بيعطيك القدرة انه انت تفكر بطريقة لحتى توجه وتقود ابنك المراهق، مو تتحكم فيه. بمعنى غير سلوكك كوالد بدل محاولة تغيير سلوك ابنك المراهق. سأل نفسك ايمت بلش هذا السلوك السيء وشو كان المحفز لهي السلوكيات. طيب شو هي الطرق يلي ممكن تتدخل فيها انت او زوجتك في المشكلة. مهمتك جعل اطفالك بياخدوا كل الاختيارات الصحيحة. انت قدمت قواعد كتير ام قواعد قليلة؟ كنت قاسي انت او زوجتك او طري وما تحملت المسؤولية اصلا؟ ممكن تصرفات ابنك هي عبارة عن رد فعل تجاهك، بدل ما انه هو يكون عم بيتصرف لنفسه، عم بيتصرف بس ضدك. الخطوة الثالثة انت تولى المسؤولية بدل من السيطرة. انت مؤثر ومانك متحكم. اذا ابنك بده يسهر ويرجع متأخر، ما فيك تحبسه بالغرفة لانه انت غير موافق، وهذا الشيء اكيد بده يضر بالعلاقة معه. الافضل هو يعرف انه هو اذا خرج وتأخر، ما في على سبيل المثال خروج اخر اسبوع مع اصدقائه. بمعنى القرار انه اللي هو بده ياخده له عواقب. كون ثابت وقوي انه انت تحافظ على القواعد وتحافظ على الحدود بالبيت.
في نقطة مهمة، إذا كان المراهق عم بيقوم بشيء غير آمن أو شيء خطر، مثل مثلا إنه هو يجرح نفسه أو يتعاطى مخدرات، هون لازم تدخل مباشر. بتتصل على سبيل المثال مع أولياء الأمور الأولاد الآخرين، بتتصل بالمدرسة، بالمستشارين، أو حتى إنه أنت هذا الشيء إذا أدى لأنه تسوء العلاقة مع ابنك المراهق، لأنه أنت بالحالة هدفك تحافظ على سلامته. الخطوة الرابعة، ذكره دائما أنه القواعد مشان مصلحته، ورح ينضج هو أكيد حتى لو طال الوقت. مو المهم تتحكم أنت فيه، المهم الثبات والبقاء خلال الأوقات الصعبة، وتقبل حقيقة أنه ابنك حيخسر بعض الفرص رغم تأثيرك الجيد، ورح تحزن أنت على آمالك وأحلامك. لكن أنت تمسك بطفلك واستمر معه للأمام، وتذكر أنه أنت والد الطفل اللي هو عندك هلأ، مو الطفل اللي أنت كنت بتمنى أنه أنت تنجبه. الخطوة الخامسة والأخيرة، كون حكيم، حافظ على حدودك، حازم، واضح، ركز على ما هو إيجابي بينك وبين ابنك، ولا تحدد علاقتك بالمشكلة. شاهده بعدسات ما فيها ارتياب وسلبية، وهو ابنك أكثر من أنه هو مجرد قرارات سلبية. بالنهاية أنا بحب أقول، اعترف بمشاعرك حتى لا تحكم على نفسك ولا على ابنك. افهم شو صار، العب دورك وتولى المسؤولية بدل من السيطرة. وإذا فشل كل شيء، اعترف بالحزن بشأن ضياع الفرص لابنك. في أطفال بيبقوا خارج السيطرة مهما حدث، وبدهم وقت طويل لحتى هن ينضجوا. المهم لا تستسلم لابنك، هو بيحتاج انه يكون له حضور قوي بحياته حتى اذا هو اتخذ قرارات سلبية بالوقت الحالي. مشان هيك مشتركي قناة الكرام، إذا عندكم أسئلة أو استفسارات متعلقة بموضوع الفيديو اكتبوها إلي أسفل هذا الفيديو بخانة التعليقات، وشاركوا الفيديو مع المهتمين، ويا ريت كمان أعرف آرائهم. وإلى لقاء قريب بفيديو جديد إن شاء الله تعالى. تحياتي لكم جميع، سلام.